بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صلوا على رسول الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. مرحبا بكم حباباتي، مرحبا اللي دخلوا لقناتي جدد، نرحب بهم. اليوم جيتكم بوصفة نتاع البراج فيها عدة أسرار. كيفاه نخدموا العجينة تجينا على ورقة واحدة، كيفاه يجينا هذاك اللون الجميل الدوغي، كيفاه حتى تجينا العجينة تاعنا طرية هشيشة وتذوب في الفم ويقعد لنا لمدة أطول. هنا تبعوا معايا الفيديو راح تستفادوا منه، ما تراطيوش، كملوا معايا الفيديو راح تستفادوا بعدة أسرار، خاصة للمبتدئات اللي حابة تتعلم كيف تخدم البراج. شوفوا هنا كيفاه جاني طري وهشيش وبنين، واش نقول لكم، يعني وصفة رائعة. هنا عندي 2 كيلات دقيق، والثالثة درتها نص دقيق متوسط ونص فرينة. عندنا 3 كيلات. هنا راني درت 2 كيلات ونص دقيق متوسط، والثالثة والنص الاخر فرينة. عندي كيلة تاع ليدام، خليط بين الزبدة والسمن، وحطيت له تقريبا نص كاس تاع الزيت. انا الكيلة تاعي قد ماهيش فايضة. هنا زدت له ملعقة تاع العسل، هذا هو السر الاول اللي يعطيك اللون هذاك الذهبي. حطي له ملعقة تاع العسل. هنا نخلطوا المكونات اللي حطيناهم، نخلطوهم مليح حتى يدخلوا مع بعضاهم. انا هنا مانيش قاعده نبسس، هنا راني قاعده ندخل في الفرينه والدقيق والكيله تاع ليدام هذيك اللي حطيتها، ندخلها مليح في هذاك مع بعضاهم، ندخلوهم مليح بيدينا حتى يمتزجوا مع بعضاهم. لازم يكون دقيق متوسط، نوعية جيدة، باش تتحصلوا على براج يعني هشيش وطري وما يجيكمش معجن. انا درك راح نبدا نبسس. هذه الطريقة اللي قاعدة نخدم فيها هنا، هذا هو التبساس. بكفوف يديا نحكم الخليط هذا اللي درته تاع الدقيق وليدام والفرينة، ونحكهم بيديا، نبقى نحك بهذيك الحبة تاع الدقيق تموت خلاص. ودرك تشوفوا كيف نتحصل عليه، يولي كيما يولي شغل انا بليته هو مش مبلول. انا حطيته خليته يبات ليلة كاملة هكاك، ما بليتوش، خليته بات ليلة كاملة للصباح. هاكو شتو لقيتو مرمل. هنا زدت له حفنة تاع الججلانية محمصة، هذه اختيارية من عندي وانتم كما تحبوا. وزدت هنا جبت الكيلة تاعي اللي درت بها ليدام، حطيتها نصها ماء وزدت لها نص حليب وشوية ما زهر. انا هنا رايحه نبل البراج نتاعي، انا هنا الصباح كي نوضت رايحه نبلو. خدمته في الليل، بسستو وخليته بات، وكي نوضت الصباح فكيته من بعضه لقيته مرمل. درك راني نبل فيه. هنا كي نبلو انا ما نعجنوش، انا ندخله برك الكيلة هذه نتاع الماء والحليب والزهر، ندخلها فيه بشويه كما قاعدين تشوفوا. الطريقه هذه هي الطريقه اللي نخدموا بها البراج، ما نعجنوه ما والو. كنت تعجنيه راح يجيك معجن، ما راحش يجيك هشيش، ما يجيكش، ما يدوبش في الفم، ما يجيكش طري. تبعي جميع الاسرار باش تنجحي في البراج نتاعك. انا جاني يدوب في الفم، يعني واش نقول لكم، واحد البراج يسخف. هنا نكمل. انا ما حبيتش نقص الفيديو باه تشوفوا قد ما الكيلة تاعي دخلت.
قادرة تطيحي في دقيق. تحطي له الكيلة نتاعك تاع الماء وما تدخلش كاملة. انني نخدم ونشوف معاه. حنا ليه نضيفوا الفارينة منه الدقيق تاع دركو تاع زمان كانوا كيخدموا البراج ما يزيدولوش الفارينة منه الدقيق مليح. دركا الدقيق تاعنا كي تحلي الشكاره ديك سا ديبون كيف تلقايها، يا تلقايها مليحه كيما تلقاها الدقيق تاعك صفر، ولا قادره تلقايه الدقيق تاعك بيض ما يشرب لكش ليدام ما يشرب لكش الماء تاني. حنا ندخلوا له الفارينه باش يعدل لنا هذيك العجينه تاعنا تما كي نخدموها ما رايحاش تفسدنا. انا هنا الكيله تاعي اللي خدمت بها تاع الماء والحليب والزهر دخلت لي كامله. انا هنا راني ندخل فيه في بعضه، ندخلو برك ما نعجنو ما والو، كون نعجنو يجيني معجن. انا قسمت العجينه على زوج، هذه هي الطريقه اللي حبيتكم تشوفوها. انا ما درتش الطريقه تاع زمان اللي ندير زوج قرواصات فوق بعضهم. انا جبت بلاطو فرشته بالنيلون وحطيت العجينه تاعي. منه كاينين بنات ما يعرفوش مبتدئات ما تعرفش دير لك هذيك القرواصه اللي من تحت واللي من الفوق، قادره تجيها ورقه خشينه ورقه رقيقه. انا قلت ندير الطريقه هذه باش يتعلموا البنات العرايس الجدد. نحط العجينه تاعي، نقسم العجينه على حبيتي اوزني العجينه تاعك وزنيها وحط وخدميها. هنا راني طرحت العجينه الاولى رقيقه. هذه الغرس انني خادمتها في القناه تاعي، درتها في المقرود المقله، درتها في المقرود الكوشه، وراني صورت زعما الفيديو لكن يعني سمحوا لي لقيت الفيديو ما كانش. انا حاطه روحي نصور وهو وطافي بورطابل طافي ما صور ليش، دير لي ستوكاج. صورت لكم الطريقه زعما كيف نخدم الغرس. للاسف انا الغرس تاعي درت لها ملعقه كبيره نتاع الزبده ولا تحبي السمن، حطيت لها شويه جلجلانيه محمصه، حطيت لها القرفه شويه قرفه وبليتها بالماء الزهر، عجنتها مليح مليح. لازمك تعجنيها حتى تولي طريه. وطرحتها، درت بلاطو حطيت فيه النيلون وطرحتها فوقه، وهاني هنا نطرحها فوق العجينه الاولى. درت طبقه تاع العجينه الاولى، هاني نحيته من البلاطو، نحيتهم من البلاطو. شوفي كيف تجيك الخدمه سهله خلاص ما تتعبيش فيه. وراني زدت طرحت الطبقه الثالثه تاع العجينه، درتها في بلاطو هي تاني، طرحتها في النيلون ودرك راني نعدل فيها بيجيو قد بعضهم باش كي نقلبها فوق خوتها تجي قد بعضها. هذه الطريقه سهله خلاص ما تتعبيش فيه. عجبتني هذه كي نطرحوا هكا كاري خير من نطرحها قرصه فوق قرصه ومدوره تجيك شويه صعيبه. وكاكو تعرفوا حنا نحوسوا على كل شيء ساهل، اي حاجه في المطبخ نلقاوها سهله نحوسوا عليها نخدموها. عندنا درك نحوسوا على السرعه. واكيد راح نتحصلوا على نفس البراج نفس الذوق في كل شيء، هي اختلاف برك في الخدمه نتاعو تاع زمان وتاع درك ماشي كي بعضها. واني نخدمو تاني نديرو زوج قرصات هنا. هاو كيف طرحتو، شوفوا كيفاه جاتني. هاي قرصه الله يبارك جا ما شاء الله. شوفوا هنا كي قصيتو، انا قصيتو هنا بالطابع تاعو.
هنا كي بديت نطيب قلت نبدا بالحواشي هما الاولين. هذاك هو يسخن لي الطاجين. هنا راني حطيت الحبات نتاعي تاع البراج. شوفوا كيفاه جا داك اللون، الله يبارك، يسخف دوغي. جا على ورقه على حبه وحده. جا على حبه وحده. جا من العجينه جا من التحت ومن الفوق زي بعضها. الغرس في نصو مليحه. صورت وحده الصباح فيها الغرس فيهاش. جربوا الوصفه وما تنساونيش حباباتي بلي جام. حطوا لي هذاك الكومونتير الجميل تاعكم. بارطاجيو مع احبابكم لكي تاهم الفائده. ما كانش الضو فيه. وشوفوا هنا كيفاه جا. الله الله، هذا البراج البنين الطري يسخف. شوفوا كيفاه جا يسخف يسخف. جربوا قولوا لي كيفاه جاكم. هاني حنقص معاكم حبه. شوفوا بعينيكم كيفاه جا طري وهشيش يدوب في الفم. كي يزيد يقعد يجي طري طري يسخف. وشكرا للمتابعة.